عليه العوض ومنه العوض. ايه رأيكم في الخبر ده؟ مصطفى كامل يفوز بمقعد نقيب الموسيقيين خلفا لهاني شاكر. اتلم تنتون على تنتن، طلع ابن تنتن أنتن وانتن. ده حمو بيكا بيزرغط، بيقول الحمد لله إن احنا الموسيقى بتاعتنا هتسمع. يعني الدنيا هتبوظ أكتر ما هي بايظة. ده غير لو في دماغ مصطفى كامل حاجة هيغيرها، ده موضوع تاني. بس بجد مصطفى كامل مش عارف يا جماعة، مش عارف، الدنيا بتسوق حرفيا. ربنا يستر باللي جاي.